طبعا هاي الخشبة او الزنبور، وتستخدم اكثر شيء مع ايقاعات الربع، ايقاع الجنوبي، الهوى، حفلات السهرات الليلية. اكثر الاحيان يستخدمون الخشبة او الزنبور. نوع الجلد المستخدم، يستخدم معها جلد قلب الارنب او جلد قلب البقر. يكون حجمها ناعم، يكون حجمها صغير، صوتها يكون دائما اقل من صوت الكاسورة، يكون صوتها شوية خفيف بهاي الطريقة. لأنه حجمها صغير، فبعض العازفين يحتاجون يخلون عليها قطعة قماش أو يخلون فد إيقاع ثانوي حتى تنرفع أو يطلع الصوت. شلون نقدر نعزفها؟ تعزفها فقط بصبعين، 1 2، هاي الطريقة. تأكد أنه الجلدة مشدودة مو نازلة. شلون تعرف؟ من يطلع الصوت بطريقة صحيحة، لأنه من تسمعه راح تعرف أنه الصوت صح أو مو صح. إذا استخدمت صبع واحد راح يطلع عندك هذا الصوت. نفس العملية تتكرر مع الصبع الثاني، وكأنما 1 2 1 2 1 2 1 2. كل ما تروح أسرع راح يطلع عندك صوت الكاسورة اللي هو نفس ما تسمعه بالأغاني وبالحفلات. بس أنت إذا تريد تبلش تتعلم راح تبلش بأبطأ ما يكون.